إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس الأكسيس للمبتدئين. إذا في إطار هاد لي بروبريتي دو شون، كنا شفنا بأن هنايا في لونجلي كاين عندنا جوج ديال لي زونجلي. دونك إلا كليكينا على أي تيب دو دوني تلقاو جوج ديال لي تيب دو دوني هنايا. دونك هنايا مثلا عندنا جينيرال وعندنا ليست دو شوا. دونك هاد ليست دو شوا غادي نشوفوها اليوم. مثلا بالنسبه لنا هنايا عندنا في هاد لا طابل كونتاكت كليون عندنا لو شون سيفيليتي. دونك هاد لو شون سيفيليتي عارفين بان يعني لا سيزي فيه تتكون ليميتي. باغ اكزومبل كاينين ثلاثه ديال لي سيفيليتي اللي ممكن نهضروا عليهم، هي مسيو، مدام اي مادموزيل. دونك حنايا باش ما نطيحوش في واحد الاشكال في لا سيزي، بلاص ما نديرو ان ماسك سيزي ولا هذا، غادي نديرو اون ليست دو شوا. دونك هاد لا ليست دو شوا غادي نحطو فيها هاد لي فالور هاد لي 3 فالور. دونك باش ندوزو لها غادي نكليكيو هنايا في لابارتي تيب دو دوني تكست وغادي نجيو نعزلو هنايا. دونك هنايا عندنا ثلاثه ديال لي تيب، سوا اون زون دو تكست يعني بحال اللي خليناها دي زون دو تكست تنسيزيو فيها. كاينه اون زون دو ليست. زون دو ليست هي تيكونوا فيها بليزيور كولون وتنختاروا فيها، وممكن نختاروا دو ولا 3. دونك هذه ما تتهمناش. سوا اون زون دو ليست دي رولون تيكون فيها كولون وحده، وديك لا كولون انت تختار، ممكن دير اختيار واحد في ديك لا كولون. دونك غادي نحاولوا ناخذوا اون زون دو ليست دي رولون. دونك هنايا غادي يزيد لنا واحد لي زوبسيون جداد اللي هما اول شيء هي لوريجين اي لا سورس. دونك لوريجين اي لا سورس. لوريجين فيها هاد لا زون ليست دي رولون اللي بغينا، واش بغيناها تاخدها اون طابل. يعني الا كان عندنا باغ اكزومبل هاد لي دوني هادو بغينا نسجلوهم يكونوا عندنا مسجلين في اون طابل ولا اون روكيت، ممكن نخدموا عليها هنايا نديروا اون طابل. سينو الا ما بغيناش لا طابل ممكن نديروا اون ليست دي فالور ولا ليست دي شون. دونك بالنسبه لليست دي فالور هي اللي بغينا. علاش؟ لاننا غادي نونطريو ندخلوا لي فالور ديالنا، لان عندنا غير 3 فالور معروفين. دونك وليست دي شون ما خدامناش. علاش؟ لان الا بغينا نديرو دي روكيت بهاد ليست دي شون يعني بحال ليست دي فالور، ولكن ليست دي شون بحال بغينا نقولوا غنديرو ممكن نديرو بها دي روكيت، يعني يتاخذ لنا لي دوني من هاد لي ليست دي شون. دونك غادي نديرو ليست دي فالور. دونك هاد لا ليست دي فالور غادي نجيو للكونتوني وغادي نديرو هاد لي فالور اللي بغينا نديرو. دونك لي فالور اللي معروفين كاينه مسيو، ونديرو باش نفرقوا بين لي فالور غادي نديرو بوين فيرغول، وغادي نجيو نديرو مدام بوين فيرغول و مادموزيل دونك هذه هي هادو هما لي ليست اللي غيدخلوا عندنا هنايا في الكونتوني. غادي نجيو هنايا لي كولون اللي غادي نخليوها في واحد، ونومبر دو كولون واحد، اون تيت كولون ما بغيناهاش. دونك ما عندنا ما نديرو اون تيت، غنخليوها نو. لارجور دو كولون نخليوها. هنا لي لين افيشي، يعني لي لين افيشي كاينين 16 لين 16 لين هي اللي كاينه باغ ديفو. لين افيشي يعني منين كليكي على هاد لا ليست دي رولونت بحال هادي باغ اكزومبل تبان لي هنا او ماكسيموم 16 لين باش نخدم ديك لاسانسور اللي تيكون هنايا. دونك لا باغ دو ديفيلمون اللي غادير لي هنايا. دونك هنايا غنجيو لهنا الحاجه اللي مهمه. قلنا هنا لارجور ليست غنخليوها اوتوماتيك، غادي نخليو هنايا كاتب لنا ليميتي على ليست. واش حنا بغيناها تكون ليميتي هاد لي سيفيليتي يكون ليميتي لا ليست، او لا بغينا مثلا نكتبوا شي حاجه اخرى نزيدوها. دونك ليميتي على ليست
وهنا عندنا اوتوريزي بليزيور فالور غادي نخليوها في نون اوتوريزي لي موديفيكاسيون دونك نون دونك غادي نخليو هاد ليميتي على لا ليست نسجلو لا طابل ديالنا وغادي نشوفو شنو هو الاشكال اللي كاين دونك حنايا دونك غادي ندخلو لهاد لا طابل كونتاكت دونك غنجيو للسيفيليتي الا لاحظتوا هو زاد لنا واحد لا باغ هنا وواحد لا ليست وعطانا هاد لي ليست اللي بغينا كاين مسيو مدام ومادموزيل دونك الا جينا باغ اكزومبل كتبنا مسيو غادي ندوزو سينو الا جا شي واحد كتب مثلا شي تخربيقه بحال هكا وما كناش دايرين ديك ليميتي على ليست دونك ها حنا تندوزو للدوزيام اونغيسترمون دونك هذه ما خداماش عندنا هادشي علاش غادي نعاودو نديرو مود كرياسيون وغادي نجيو هنا ليميتي على ليست غادي نديرو لها وي دونك غنديرو ليميتاسيون على ليست وهنايا اوتوريزي بليزيور فالور غنخليوها نو وهنا اوتوريزي لي موديفيكاسيون حتى هي نو دونك هنايا غنسجلو هاد لا طابل ديالنا عاوتاني وغنشوفو شنو غتعطينا دونك مود كرياسيون مود افيشاج دونك غنجيو لهنا غادي نهزلو مسيو وغادي نهبطو عادي سينو الا ما درناش مسيو درنا مثلا شي تخربيقه غادي نجيو لهنا غادي يعطينا ان ميساج ديرور دونك ها هو لو تكست اونتري ني با ان اليمون دو لا ليست دونك هادي مزيان هادي هي اللي بغينا سينو غنشوفو التخوازيام شوا حتى هو مهم نديرو له نحيدو هادشي دونك هذا ونجيو نديرو مود كرياسيون ونجيو نقولو هنايا اوتوريزي لي موديفيكاسيون نديرو وي ونشوفو ونتيستيو عاوتاني دونك انغيستريو هاد لا طابل ونديرو افيشاج ونشوفو هنايا دونك مسيو ها هي دخلات الا جينا كتبنا باغ اكزومبل شي حاجه مثلا وي ونكليكيو هنا شنو تيعطينا هنا تيعطينا ان ميساج لاكسيس لو تكست que vous avez entré n'est pas un élément de la liste voulez-vous modifier les éléments de la liste نكليكيو على وي دونك هنا لاحظنا بانه زاد لنا هاد لي زيليمون د لا ليست جداد دونك زاد لنا هاد وي مع هاد لي زيليمون غادي نديرو اوكي دونك غادي نرجعوا لا طابل ديالنا اون مود كرياسيون وغادي ندخلوا لهاد سيفيليتي ليست دي شوا ها نتوما لاحظتوا غتلقاوه زادها هنايا دونك هادو هما الاحتمالات اللي ممكن نلقاو في لا ليست دي شوا دونك هنا غادي نردو هادي نو وحنا خدامنا هادي اننا نكونوا ليميتي على ليست ونكونوا لوتوريزاسيون دو موديفيكاسيون غادي نديروا لها نو دونك هادشي اللي ممكن يدار دونك هذا هو الدرس ديال اليوم وشكرا جزيلا على المتابعه.